القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا. هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجد عند جزائه أولئك أهل الله وصفة الملا. أولو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. عليك بها ما عشت فيها منافسا وبيع نفسك الدنيا بأنفاسه العلا. بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك ما شاء الله. ربنا ربنا ما خلقت هذا باطلا الله يزيدك. سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. الله هكذا شيخ شعبان ما شاء الله ما شاء الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ما شاء الله شيخ شعبان ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
نعبد وإياك نستعين. أحسن شعبان ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم ঈদ